إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناتكم لاب نور الخاصة بالمباريات والوظيفة العمومية وكذلك الأخبار. اليوم نناقش المباراة اللي لونسات لوندا، لوفيس ناسيونال دي زايروبور، المكتب الوطني للمطارات. مباراة مهمة جدا، يعني طالبة 17 بوست كونسيرنون بروفيل لي زانجينيور دي كروند زيكول، 4 بالنسبة لو ديبلوم جيني انفورماتيك، بالنسبة 4 دي بوست بالنسبة لي زانجينيور ديبلومي دين ايكول دافياسيون سيفيل الطيران المدني، 2 بوست كونسيرنون لي زانجينيور ديتا و ديفلوبمون ديوغابل، كذلك جوج ديال لي بوست بالنسبة لي زانجينيور ديتا اون جيني سيفيل الهندسة المدنية، ان سول بوست بالنسبة لي زانجينيور ديتا و جيني الكتريك، 3 بوست بالنسبة لي جينيور ديتا و جيني اندستريال، وان سول بوست بالنسبة لي زانجينيور ديتا و الكتروميكانيك. بالنسبة للاكسبيريونس بروفيسيونيل ماشي مهمة، و لافيكتاسيون بطبيعة الحال تكون في لوندا ولا في لايروبور محمد سانك. بالنسبة للبروفيل ديال لي كادر 13 بوست، ارشيتكس ان سول بوست، كادر اشا 3 بوست، كادر كوميرسيال ان سول بوست، ارشيفيس ان سول بوست. هنا بالنسبة لارشيتكس يكون عنده ديبلوم داركتيكتور دو ليكول ناسيونال داركتيكتور و ايكيفالون. بالنسبة للكادر داشا باك بلس 3 و ناشا و لوجيستيك و ايكيفالون. كادر كوميرسيال باك بلس 5 دي كرون زيكول دو كوميرس و كوميرس و ايكيفالون. و بالنسبة لارشيفيست titulaire d'un diplôme de bac plus 5 ou archivistique ou équivalent. بالنسبة إخواني، بالنسبة للكادر فينونسيي 3 بوست، يكون عنده ان باك بلس 5 دي كروند زيكول دو كوميرس و فينونس. اوديتور 2 بوست، يقدر تيتولي دان ديبلوم باك بلس 5 دي كروند زيكول دو كوميرس كذلك. Actuaire un seul poste, c'est titulaire d'un diplôme bac plus 5 en sciences actuarielles ou équivalent. Assistant de direction un seul poste, bac plus 3 كذلك avec son expérience ou plutôt avec une expérience minimum de 3 ans en assistant de direction au titulaire d'un diplôme de technicien spécialisé avec une expérience minimum de 5 ans en assistant de direction. نمشيو البروفيل ديال التكنيسيان 96 بوست، انا طالبي تكنيسيان سبيسياليزي في التيرميك ان سول بوست. طبيعة الحال هادو كاملين باك بلس 2 ديال كي سي سبيسياليزي من لي زيكول ديال لوف بي بي تي. هنا تكنيسيان سبيسياليزي في الكتروميكانيك دي بوست، 9 بوست بالنسبة لتكنيسيان سبيسياليزي اون اوتوماتيزاسيون اي انسترومونطاسيون. كذلك اخواني 13 بوست بالنسبة لتكنيسيان سبيسياليزي اون تكنيك دو ديفلوبمون انفورماتيك، 11 بوست بالنسبة للتكنيسيان سوبيريور او الكترونيك. هنا قال لك اتر تيتولير دان ديبلوم دو بروفي دو تكنيسيان سوبيريور باك بلس 2 او الكترونيك او ايكيفالون. تكنيسيان سبيسياليزي او كارتوغرافي او ديستيناتور ان سول بوست، هادو كاملين لي تكنيسيان سبيسياليزي. تكنيسيان سبيسياليزي سيفيل 11 بوست، تكنيسيان سبيسيال بور اكزercer لي فونكسيون داجون d'aérogage ou d'agent de gestion des aérotrafics 28 postes. Technicien de gestion des entreprises 3 postes. بالنسبة لي زيكسبيريونس ماشي مهمة، ولا فيكتاسيون كيما قلت غتكون اما في لايروبور محمد سانك ولا في لوندا. بالنسبة لو دوسي une demande de candidature portant la référence du poste pourvu, CV, copie certifiée à l'original de l'ensemble des diplômes obtenus, copie certifiée conforme de la CN, la carte nationale, fiche anthropométrique ou le casier judiciaire.
يكوبير سيرتيفي كونفورم اوريجينال دي زاتيستاسيون دو طرافاي. هادي ماشي مهمه لحقاش كيطلبوها لي بوست اللي كينيسيت ليكسبيريونس. ديكلاراسيون دو لا سي ان اس اس ميم شوز بالنسبه لهادي. يكوبير سيرتيفي كونفورم اوريجينال دو لا كارت بالنسبه لي زونتيكابي. يكوبير سيرتيفي كونفورم اوريجينال دو لا كارت جوستيفيون لا كاليتي دو بيبول. هادو بالنسبه لمكفولي الامه. هادي لو دوسي كيما كتشوفو ساهل. وهاد لو دوسي غتصيفطوه بار فوا بوستال. هاد لادريس ديور 14 rue المرتضى بروميير ايطاج كارتي بالمي بواط بوستال 2340 كازابلانكا. تما غادي تريو لي دوسي وغيصيفطو كونفوكاسيون للناس ولا غيديرو الاسماء ديال الناس اللي غيجازو المباراة الكتابية اللي غادي تكون في الجامعة ديال عين الشق طريق جديدة. والاسماء غيتلونصاو في بوابة الوظيفة العمومية. بالنسبة لهنا اخر اجال باش اخواني تصيفطوا له الدوسي ديالكم هو لو 16/7 يعني ما بقى والو كما كتشوف. وتنتمنوا التوفيق للجميع ان شاء الله.